هرب مثل الكلب. إذن أنا بعتبر بأنه هذه الجلسة بالمبدأ هي جلسة غير دستورية. المصارف كانت راكبة على المودع، والمودع كان راكب على وهم إنه كله تمام. الله يرضى عليك. طيران اصوات نائب عكار والضمنيه والمنيه وشمال. يا سعد الحريري نحن اللي اعطيناك الاكثريه، نحن اهل الشمال اعطيناك الاكثريه. عيب يا سعد الحريري تعمل فينا هيك. وخاصة ما يقال أنه حكومة جميل السيد اللي هي مش حكومة جميل السيد. معالي الوزراء نعم الجداد مش رئيس الحكومة ممثل الوزراء جميعا. طيب وفي بعض الوزراء ما قدروش يوصلوا. طيب دولة الرئيس سؤال، إذا بدنا نناقش وزير مثلا بدناش وزير شو خصه هو؟ إذا بالموازنة لو موقفنا عدم التبني ما كنا اجينا لهون وقلت الكلمة اللي قلتها. يعني ما بعرف إذا الرقم الموجود مع احترامنا لوزارة المالية إذا هو أفضل ولا إذا سألنا ميشيل حيك أو ليلى عبد الله بيطلع الرقم أحلى، ما بنعرف. نحن إذا بدكم دعوسونا نحن بقى هون.